اتخمت خمه. عمري ما كنت اتخمى خمه زي الخمه دي، وعمري كنت افكر اللي كنت اتخمى خمه زي اللي اتخمتها دي. ايوه يعني اتخمت في ايش يعني؟ ايش اللي حصل؟ لا يا عم احمد، انا اتقونت تقوميته عمري ما اتقونتها قبل كده. ايوه ايش هي يعني؟ عمري كنت افكر يا عم احمد اللي كنت اتقونت التقونت اللي انا اتقونتها دي. كنت بشوف الناس تتقونت قدامي كده، كنت بفكر عمري ما كنت اتقونت زيهم. ايوه ايش اللي حصل معاك يعني واللي انت اتخمت فيه واتقونطت فيه ده؟ يا عم احمد ما انا جايلك في الكلام تزق. ما انت مش عمال اتخميت واتقونطت، ايش يعني اللي حصل؟ سوحت تسويحه جامده يا عم احمد. ايه عارف ان انت سوحت تسويحه جامده، عمرك ما كنت سوحت التسويحه دي قبل كده، وكنت بتشوف الناس قدامك متسوحه ما كنتش تفكر ان انت هتسوح التسويحه اللي هم السوحها دي. عارف يا عم كله دي ايش بقى اللي حصل؟ ايش يا عم انت عرفت منين؟ ده اتفضحت كده. يا عم عرفت ايش؟ ما هوش انت اللي عمال تقول انا اتقونطت انا اتسوحت انا اتخميت، ايش يعني اللي حصل معاك؟ اتضحك عليا يا عم احمد اخر الزق، وعمري ما كنت بيضحك عليا كده. يا سبحان